يلا حماده يا حاج. تشوف لي معلقه صغيره جوه الله يكرمك، بدل المغرفه اللي انا قاعد باكل بيها دي. ايوه حاضر. واحده صغيره كده الله يكرمك. دي ايه دي يا حماده؟ الدرع وصل ولا ايه؟ ده احنا ما كملناش 30 واحد على القناه هناك يعني. ده ايه دي؟ درع ايه يا حاج؟ انت مش قلت لي عايز معلقه؟ بسم الله ما شاء الله. يا لهوي انا فاكر شكل البتاع دي. انت جبت البتاع دي منين يا حماده؟ ها؟ لا دي كانت تحت في النيش هنا. لا والله انت فتحت النيش؟ عادي يا حاج، هو فيها ايه يعني؟ اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. عادي كده ولا معاك اذن نيابه ولا حد قال لك ولا بتاع وانت رحت فتحت النيش مش كده؟ ايه اللي حصل يعني؟ يا فرحه امك بيه، ده هتفرح بيك قوي لما ترجع. لا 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 ان شاء الله خير يا ابني. مش عارف هو فيها ايه يعني لما افتح النيش اجيب معلقه. طبعا محتاج معلقه ففتحت النيش عادي طبعا. لا يا ابني عادي. على فكره يا حماد انا باكل بالمعلقه دي بقى لي 20 سنه. ده اسناني معلمه في ظهرها اهي. امك ما فكرتش تطلع لي واحده من دول حتى، وانت عادي عايز معلقه ففتحت النيش. والله ده هتفرح بيك قوي قوي لما ترجع. مش انت اللي قلت لي عايز معلقه صغيره؟ يعني ما قلتلكش عايز حاجه، انا مش عايز حاجه يا حماد. لا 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 انا مش عايز حاجه يا ابني، انا مش هشارك معاك في اللي انت عملته ده. انت رحت هببت الدنيا كده. وبرضه الاحتياط واجب واخد بالك. اديني ضحكتك الحلوه كده يا حماده. ايوه فين يا حاج؟ انت بتصور ليه اصلا؟ لا ده عشان المحضر وكده. مش حاجه حاجه ولا هتعرف اصلا. مش هتعرف. لا امك مش هتعرف فعلا النيش اتفتح. ده لسه بتاع البصمات جاي والدنيا هتتقلب هنا. اقعد ساك ده انت نيلت الدنيا. رايح يفتح البتاع هي اللي هناك دي يا حماد. دي انا مش عارف دي ماشيه بقى ولا دي ايه. ماشي. ده انت كمان ليك نفس تهزر. انت مش عارف اللي فيها يا حماد. انت مش عارف. انت الاستاذ سامح سند هيجيبك الحلقه الجايه. اسم الحلقه شنطه معالم. ام تودي بحياه ابنها بسبب شنطه معالم. هتبقى حلقه تحفه ان شاء الله. انت مكبر الحوار قوي يا حاج. اهي جت على السيره يا حماد. تجري فين يا حماد؟ ما فيهاش جري خلاص. ما فيهاش جري. حاج منوره. والله هو اللي كان عايز معلقه. معلقه بتاعتي باكل بيها اهو.